البنات اليوم تقعدوا معايا، اليوم تقعدوا معايا تونسوني. تليفون طاح حوجي. حيه وكبيره، حيه وكبيره البنات، حيه وكبيره، حيه وكبيره الشيرات. سلام فاطمة، وعليكم السلام. تعرفوا ولادي راهم جياع والله العظيم، والله العظيم لا مفطور والله ما كلينا حيه. نرمي بالخبز ونبلع عليهم. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. نديرو غير شوية ملح، انا نبغي ال jambon فيهم. واش حدير الحشا؟ الحشا راح ندير التغميس، جا في خاطري التغميس، جا في خاطري التغميس عمري هكا بالدجاج والبصل دواري دواري، الطوماطيس دواري، لا ما درتش الطوماطيس، البصل محمص، بطاطا دواري دواري، كلشي دواري دواري. وما يبغيهمش، ما نكثرش الماء، ما نكثرش الماء شوية. نقي عباكم طحشه، غادي نقي معاكم، غادي نقي معاكم الصاله. الصاله ماشي مسخه البنات، زعما البارح صبت النوم قلت راه دخل الحوايج، راح دخلهم لي للصاله، عرمهم لي في الصاله. كيف المولود فوتناه غاية، امنوني المولود جات حمات اسماء، جات سلفه اسماء وجا حماها صاي مزية. ما قلت لها مزية ماكش عارضه الناس ولا نكذب عليكم خواتاتي، مزية. عرفوا الدراري راهم جياع. ابراهيم ولدي، سمعوني، ابراهيم ولدي راه مسلق بالجوع sûr et certain. ما عجبني هذا الشتا عملنا متصل، هذا الشتا عملنا عمل. ابراهيم ولدي، ابراهيم ولدي راه مسلق، راه ميت بالجوع، حاجة ما نهربوش منها. راح نوريكم واش شريت من الساعة اللي دايرة معاكم ال live وما شفتوش. ياه ما عندكمش العين، ياه ما تميزوش غالي البنات. قال لك كلشي راه غالي، على تشرو الذهب، قال لك يكذبوا عليكم، كلشي راه غالي، كلشي راه غالي. قالت لك عملي شوش الذهب العام يزوخوا عليكم. دوك نوريكم، ما تجيب نجيب شنطه. قال لك يكذبوا عليكم، ما كان لا ذهب لا والو، يزوخوا على بنات بلادنا. عليك وحشتك، ربي يخليكم. الياس فاطمة وسيم بلاصي. الياس واش شريت؟ دوك نوريكم، ما تقلقوش. عباكم خاصني نلعب خفيف، عندي الحوايج بزاف غدوه ان شاء الله، كما obligé عليا اليوم نقي الصاله، مادامني وحدي واهات ما راهش هنايا، يجي اهات بينا بين 12 تاع الليل ولا يجي نقي الصاله، ماشي زعما نقيها هكا نقيها، انا نسيقها منكم فاهمين، باش كنها سياقت الديار نسيق بقات الصاله، نقي كوزينتي فاني غادي ان شاء الله نصيبها نقية. نجيبو شوية la javel. واش شفتو؟ شا شفتو؟ شا شفتو البنات؟ شا شفتو؟ اليوم العرس اختي، اليوم اختي عقدت وفتحت، اليوم اختي عقدت في اسبانيا، ما دارتش العقد الجزائري، عقدت في اسبانيا فرح اختي، وفتحت في الجزائر، فتحت في الجزائر. قولوا لها الف مبروك يا زكي، طابلي يا مصطبلي، قولوا لها الف مبروك فرح. هيا البنات فرحوا لها، فرحوا لحباباتكم، فرحوا لصحاباتكم، بغوا الخير للناس. بصحتك المسايس، والله ماشي مسايس، والله العظيم ما بدلتهمش مسايسي parce que طاحوا لي بالحد. شوفوا مسايسي انا كنت جايبتهم معايا، ديتهم معايا عند اسماء كيما شفتوا، مسايسي وال gourmette تاعي، هذاك ال bracelet تاعي، شفتوها واقيلا، هذاك ال bracelet تاعي. لا علينا، ديتها انا مسايسي، قلت لكم بلي راهم يوصلوا لهنايا، راه من لهنايا، من لهنا ما يزيدوش، ما يطيقوش يدخلوا، صاي ما يدخلوليش كاع في يديا. والزوج شتو وريتوكم انقرض لي، شتو كاع انقرض وطبق لي ومش عارفه كاع كي ولا صاي. وانا حاجة كي من هكا نعيفها، وانا الذهب دروك مسايسي دي ما يجوش غاد يديا. علاه شدت انا؟ قلت انا نروح عند اسماء ونبدلهم، قلت نروح عند اسماء ونبدلهم. OK لا علينا، ما قديش الوقت، جات حماتي داتني كيما شفتوا، جات حماتي داتني. OK من جات داتني حماتي رحت انايا المسايس. OK المسايس الشيرات خواتاتي عطاني سومتهم، وهذاك ال bracelet تاعي داك العوج عطاني سومتو. بصح الشيرات خواتاتي قال لي بلي زوج مسايس نكبرهم لك غير شوية، يكبر لي قد يديا، يكبر لي قد يديا بداك ال bracelet تاعي هذا مقود شغل صاي، غير زوج مسايس، زوج مسايس. انا عيطت قلت له شوف شا قال لي، شوف شا قال لي، شوف شا قال لي، انا مانيش باغية كيما هكا، au moins شوية يعرضهم لي، يجيبهم لي هكا عراض وكبار، au moins فيهم 23 غرام، 24 غرام، 25 غرام، او انا 18 غرام. انايا على جال زوج تاع مسايس و bracelet نجيب زوج مسيسات تاع 18 غرام. قلت له لا، قال لي اهات، قال لي فاطمة خلي ما تبدليش هنا في سنجار، قال لي خلينا نروحوا للمركز، حنا نقولوا نروحوا لاولوز، هذه اولوز يبيعوا فيها غالي. قال لي انت كم مقلقة، خلينا نروحوا لاولوز، شعلي ال ring light ما عنديش la charge. قال لي خلينا نروحوا لاولوز وتما نشوفوا، فهمتوا؟ وتما نشوفوا. OK الخاتم تاعي اللي تهرست خواتاتي كيما شفتوا، تهرست لي خاتمي. دروك انا خاتمي بدلتها، جبتها يالي، صحتك الخاتم، ما نقولش كدها بالله عمري انت استاذ سليمة مازال. هيا لي خاتمي، مش عارفه كيفاش تشوفوها هكا، لا من ما تشوفوهاش كاع مضبه. هي بغيتها هكا، هذه خاتمي اللي كانت عندي شحال جابت لي، اقسم لكم بالله ماني نكذب عليكم ويقلع عليا وليداتي ماني نكذب، جابت لي 3 ملايين خاتمي. خاطش علاه من الاكثرات اللي ولات تسوده بزاف، تتسوبه بزاف، ولا صاي ولات رقراقه، ولات هكا رقراقه، جابت لي 3 ملايين. وهذه شريتها 7، هذه شريتها 7، وهذه ماشي 22 عيار وماشي 18 عيار، هذه غير 14 عيار، هذه 14 عيار، غير 14 عيار جابت لي 7 ملايين. هذه قلت لكم باللي. وخاتمي الاخرى جابت لي، بدلت تاع عرسي، لا تاع عرسي هي لي هذه خاتمي ما بدلتهاش، لا هذه ما بدلتهاش، هذه مع وهذه بدلت هذه. هذا الموديل عجبني انايا، شوف كي جبت شباك في يديا، بصح normalement ما نقدرش بيها parce que الحجر كاع ينقلعوا. قال لي غير في صبعك كانت تبان غاية، كانت مهرسه، سمحي لي عمرها مانيش كاع معاك، في صبعي كانت تبان غاية، كانت مهرسه، كانت مهرسه عمري. اما لا من قلت كيما هكا، قلت صاي مسيسي من الاخر، مش مسيسي ما ريسكيش بهم هادو، معليش خاتم تاع رقراقه، معليش الشيلات خواتاتي ما تشوفوش الباب مازال ما صنعناه. قلت خصنا نمشيو لصوالحه، قلت انايا قلت هذيك المساسي معليش خليني تروح الاولوس ونشوفوا شنديروا فيهم، فهمتوا؟ يا نبدلهم ويجيب وحدين كبار، يا المهم حاجة كيما هكا. بعد شوية على charge نجيبكم معايا. ني على هذه اللي شريتيها، ها راكي على اللي شريتها، بصح هادو فوطو ما تخدميش بهم تخافي. ها وانا على هذيك بصح يعجبوني ما نكذبش عليكم. فوتنا المولود علامة عند اسماء، بصح شواله قلت لكم باللي وحنا هاجه، فهمتوا؟ خلوني نمسح الطابله الشيات خواتاتي، قلت لكم راني وحدي انا ووليداتي، خلوني نمسح الطابله، نقي فريجيده نمسحها فيها هكا نمسحها، ونروح ندخل الصاله نمسح لها، نمسحها بالكتانه ولا جافيل، ندير لها هكا الاخرين، باش نعمل صغار نديكم تشوفوا الصاله زعما نقية شواله. هذا الزحه هذا يتقاس، الصوالح كاع اللي ما يتكوش يتقاسوا. هذه الشيله هذه تتقاس، فهمتوا البنات؟ نتمنى تكونوا فهمتوني. هذا ال sirop تاع ابراهيم تاع الياس صحة. هذه الشيله هذه الاخرى. فريجيدير. شوية شوية، كان مع الحب 12 دقيقه، وقت دقيقه. انا ما نقدرش كاع نروح للديار شيرات، انا ما يليقليش نروح للديار، والله تقريبا ما نقدرش نخرج للديار، parce que نخرج للديار ça y est نجي نصيب داري مروبله. ما يليقليش نخرج من الديار، نقعد غير هنا منا ما نزرش. نمسح منها فريجيداري، فهمتوا؟ عندي تطباق تاع الحوايج، قلت لكم البنات عندي تطباق تاع الحوايج ما تامنوش بطاقتهم، فهمتوا؟ وانايا كرهت من حاجة سموها التطباق. التطباق انا اكره حاجة عندي، شكون اللي كيفي؟ نكره التطباق في الدم، في الدم هكا، ما نبغيش التطباق، فهمتوا؟ ما عنديش numéro تاع مولات الحساب، ما نبغيش التطباق انايا، ما نبغيش هكا. عطيني كلشي غير ما تعطينيش التطباق، عطيني كلشي وما تعطينيش. شاشيتي وريلي، وريت لكم خاصة هيا لي بشرى. انا ثاني نكره التطباق، ما نبغيش عمري ما نبغيش التطباق، قلت لك عطيني كلشي. اليوم لهيت كاع، تما لهيت مع فرح اختي، نهضرت معاها بلاكام، شاركتنا حنتها، شاركتنا خاتمها، فهمتوا الشيرات؟ عليها ما لهيتش كاع على ال live. روحوا الفيسبوك تاعي وشوفوا ستوريات راني دايرتهم لكم في يدي، كنا نروحوا للستوريات شوفوهم. وفتحت الفاتحة ما حطيت لكمش بعد، حطيت الفاتحة، الفاتحة مازال ما حطيتش بشرى القارع الجديد اختي parce que الفاتحة داروها في الجزائر. فرح مش تخطط، فرح تزوجت c'est bon ça y est، اليوم عرسها، اليوم هاك شغل ça y est، اليوم دوك عاد دوك مازال نحط لكم التصاوير ب la robe blanche وكاع، ça y est اليوم تروح l'hôtel وكاع، parce que ça y est عقدت هي، وين عقدت؟ البارح عقدت اسبانيا تاع في اسبانيا عقدوا، والعقد الجزائري مازال حيت ما حتى تهود هي وراجلها للبلاد العام الجاي دير عرسها وكاع، وفتحوا في البلاد، فتحوا في الدار، داروا فاتحة وكاع، وداروا في الدار زعما في دار عمتي، فهمتوا؟ parce que انا فرح اختي بصح ما ربيتها عمتي، راكم فاهمين خواتاتي، حكيت لكم هاد l'histoire normalement. ايا قلت لكم دارت خاطر في دار هذيك في اسبانيا، بشرى هذيك في اسبانيا، هذيك الخاتم ماشي في الدار، هي عايشه في اسبانيا وراجلها في فرنسا، فهمتوا؟ وراجلها جا عندها لفرنسا، من فرنسا جا عندها لاسبانيا، فهمتوا؟ راجلها ولد فرنسا ماهوش اسبانيولي، هذاك جزائري من اصله من بالعباس، بصح هو ولد فرنسا، فهمتوا؟ وين بلاصة تزوج فرح؟ فرح سيدي بالعباس، عباسي هذاك. فهمت؟ ايه بصح تبع لك واش تبع لك. دارت كواعط، دارت كواعط، فهمت هنايا السيرة راهي في 3 سنين تروح وتجي. ما ديرش كواعط تهود للبيت، وكون ما ديرش كواعط تعقد العقد تاع اسبانيا ما تعقدش. وهي راهي في العام اللي فات كانت معايا، السنة كانت معايا، ما شفتوهاش؟ درنا اللايفات في رحبه، دارت لكم ال live تاع الماكياج البنات اللي راهم عاقلين. شكون اللي حضر ال live تاع فرح تاع الماكياج؟ تكون في اسبانيا، واش تكون في اسبانيا؟ شكون اللي حضر؟ حط لنا فيسبوك تاعك، راه خلينا الفيسبوك تاعي كي شلاكشي فاطمة. وين عايشه في اسبانيا؟ عايشه في اليكونت. قولوا لي. شكون اللي حضرنا ال live تاع فرح من ماكياتكم؟ من دارت لكم الماكياج؟ دروك ليا شنو نعطيك ولدي، شنو نعطيك؟ على بالي بلي راك جيعان. انا تفرجتها هايوا كيف واحدة هايوا هايوا. تما فرح كانوا جاو والدي هضروا عليها وكاع، هضروا عليها وكاع و c'est bon، هو ثاني كان في البلاد وكاع، فهمتوا؟ شافها شافتو عجباتو عجبها، جاب والديه وجا خطبها. راح نحكي لكم، هي الاولى تعرفت به، هي الاولى تعرفت به normal في التيك توك كما يتعرفوا الناس. ومن بعد فينا هو كان في البلاد، من كان في البلاد شافته شافها عجبها عجباتو، جاب والديه وجا خطبها. في داك ال moment اللي كان دايرتكم، لا في داك ال moment اللي كان دايرتكم ماكياج ما كانتش مخطوبه تما، ما كانتش مخطوبه تما، كانت كاع ما جاش هضر عليها. جاب هو لا في داك ال moment هو ما كانش في البلاد، وهو ما كانش في البلاد، هود للبلاد. من هود للبلاد هي باقي لها 15 يوم وتطلع لاسبانيا. اليوم النهار اللي طلعت فيه لاسبانيا من قبل بنهار جا خطبها. OK جا خطبها وكاع، جا خطبها وكاع الشيرات خواتاتي. هي طلعت لاسبانيا، كيفاش طلعت لاسبانيا وهو عنده قاعة تاع فرنسا ماشي تاع اسبانيا؟ جات مع ولادها وعمري. كيفاش هي عندها قاعة تاع اسبانيا وعنده قاعة تاع فرنسا؟ هي ما تقدرش دير له قواعد، فهمتوا؟ هي ما غادي تطلع عنده. لا علينا الشيرات خواتاتي، لا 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 تعرفت به غير من طلقت فرح اختي، راهي في قريب عامين ولا عامين، وعامين هودت للبلاد، لا راهي في عام ونص ملي طلقت، راهي في عام ونص ملي طلقت، فهمتوا؟ راهي في عام ونص ملي طلقت فرح اختي. لا علينا، وراحت نيشان، وراحت في 2019، راحت في 2019 فيفي، راحت في 2019 2020 خدمت قواعدها، 2020 خدمت قواعدها. قبل ما تخدم قواعدها ما فهمتش هي وراجلها، كل واحد ما كانش كاع، ما كانش عندها كاع قواعد، ما كانش كاع عندها قواعد، ما تفاهمتش هي وراجلها، كل واحد شاف حياته، c'est bon ça y est، كل واحد شاف حياته، هو ثاني خطب وكاع وراه قريب عرسو وكاع. هي قعدت مع ولادها، من دارت قواعدها هي ولادها، خدمت قواعدها هي ولادها، هودت للبلاد، طلعت دقيقة ها تاعي. هيا الشيرات خواتاتي، نحطو هذا الثاني. هيا الشيرات خواتاتي اللي هي معاكم في الهضرة، خليك فريجيدير محلول. هيا الشيرات خواتاتي قلت لكم طلعت وهودت، طلعت وهودت جوج خطرات، جوج خطرات هي تطلع وتهود. ومن بعد كينا تعرفت على هذا، كانت في اسبانيا وكانت في فرنسا، تعرفت عليه. ملي تعرفت عليه هي من هودت لهنا، ما كانتش كاع دايتها من ناحية الزواج ولا لا، والله العظيم انا نقول لكم parce que كانت معايا ونقول لكم ما كانتش كاع دايتها من ناحية الزواج. هيا من هودت هي لهنايا ضوطها، من هودت هي لهنايا هيا دخل قال لها، شافها من عجباتو قال لها غادي نجي نخطبك. انا عندها دراري، عندها جوج، قال لها غادي نجي نخطبك. هيا جات طفل هضروا عليها، هز عارف كيف جيت معاكم قودوا عليا، جا هضر عليها منا. هيا اليوم كانت الفاتحة تاع لا، هو قعد طلع، هو هي طلعت لاسبانيا وهو قعد في الجزائر، هي طلعت لاسبانيا وهو قعد في الجزائر. ومن بعد كينا باش تساعدها بلا امر، ومن بعد كينا البنات، ومن بعد كينا البنات خواتاتي، انا كنهضر معاكم ومانيش عاطيه قلبي ليكم نيشان. ومن بعد كينا هي طلعت لفرنسا، ملي طلعت لفرنسا من صاي خطبها شغل كاع، لا هو عازب، هو عازب، هذاك هو صغير عليها، هو عازب. اختي الحب والله العظيم، شوفي واحد من يكون يبغي وحده ما جات قضية لا عازب ولا متزوج ولا عندها دراري ولا ما عندهاش دراري، عندها دراري وهو عازب وهي متزوجة وهي كبيرة عليه وهو صغير عليه، كبيرة عليه هي وقيله بالشهر، كبيرة عليه ب6 اشهر هكا ولا. ايا ها هذا هو الحب، ما قضية لا عازب هو. روحوا للستوريات وشوفوا هو غير صغير، فهمتوا؟ لا جات قضية لا عندها دراري لا والو، ما تحسيش كاع مكتوبك وين راه دايق، مكتوبك وين يديك ومكتوبك وين يحطك، هذه كاع ما تخيليهاش. انا اختي كانت تقول انا كاع ما نتزوجش على ولادي، كاع. راجل على ولادي، ونقعد نخدم على ولادي وندير على ولادي وندير، وتهضر وتحكي لي وانا غادي ندير هكا وندير هكا وندير هكا ونربي ولادي. وشوفوا طفل ما شاء الله، عائلته ما شاء الله، يبغوا لها ولادها، هو يبغي لها ولادها. c'est bon قالت لك انا غير شتا يبغي لي ولادي ومتهلي لي في ولادي، يرسل لها قش لولادها، يرسل لها les tablettes لولادها، يرسل لها المصروف لولادها، وهو غير هادر عليها. هو ماشي متزوج بها، غير هادر عليها، غير جا وخطبها وشافها قدام امها وباباها وقال لهم بلي هذه يرسل لها الدراهم ما شاء الله، يرسل لها les tablettes، يرسل لها القش، يرسل لها. ما تامنوش مع حالكم البنات، متهلي فيها. ايا قالت لك ايا جينا حنايا هضرت معنا، قالت لها فاطمة اختي غير ما تقوليش كاع لا نكذب عليكم. فهمتوا؟ قلت لها ما تقوليش لا، هذا الطفل اللي راه متهلي لك في ولادك ومتهلي فيك وكاع، ما تقوليش كاع لا، انت بالغربة في الغربة، والغربة يلقى لها راجل من ثاني خواتاتو تسبحونا ما تخطاش راجلها ما خصوش. فهمتوا؟ هاد الهضرة ما تعاوديهاش، تعاوديها تبلوكات معايا. لا normal انا هي ثاني دوك تحط لكم les vidéos يا راجلها في التيك توك، هي دوك غادي تبدا تحط لكم les vidéos يا راجلها. فهمتوا؟ ايا جا هو normalement هو هي بغات تعقد في اسبانيا، عقدت في اسبانيا parce que علاش ولادها يقراو تما. هي عقدت في اسبانيا، دارت العقد الاسبانيولي. اليوم فتحت الفتحة تاعها، جاو داروا لها الخاتم، الفتحة تاعها البارح عقدت، واليوم روحي يا وياك. هيا وربي هرد كلشي تاع الخطوبة راه في الفيسبوك تاعي، ما نقدرش نشارك la page، راه في الفيسبوك تاعي. صارت الخطوبة راه في فيسبوكي، ما نقدرش نشارك في الفيسبوك في la page تاعي، ما نقدرش نشارك شي، راكم عارفين. وربي يهني اي وليه، اي وحده ربي يهنيها، وما تقوليش انا لا فاتني سنة، لا انا ما نتزوجش، لا انا راني بولادي شكون يديني، راكي غالطه ماما تحضر كامل. فهمتي؟ راكي غالطه عمري والله العظيم، يديك سيد الرجال، سيد الرجال يديك. ايوا راجل يقرا راجل في السياسة، هي لحد الان normal وراجلها. فهمتي؟ عمرك في حياتك طيحي من قيمتك والو، jamais طيحي من قيمتك ولا تخلي الناس يطيحوا لك من قيمتك. يا هاي غادي ترغبني بجوج دراري، شكون يديك شكون يبغاك؟ كون نقولوا زعما هو ما عندوش قواعط، ولا نقولوا طامع لها في قواعطها، كون نقولوا ما عندوش قواعط نقولوا بالك طامع لها في قواعطها. هي normalement تطلع له في قواعطو، في اسبانيا راهي بقواعطها حنبوك، اسبانيا قواعط، قواعطها اسبانيا قواعط. انا بالنسبة ليا قواعط اسبانيا وهاد الشكل وكاع زعما فرنسا شوية زعما، حتى انا في اسبانيا راكم عارفين. 50 عام راكي كبيرة عمرك اختي، سمحيلي 50 عام لا عمري، لا 50 عام لا. انا نقول لك انا فرحتي صغيرة، انا عارفه فرحتي 28 جاتي بيناتنا 40. هذا حجاب ماني دايرة حجاب، راني مدوشه عمري. فهمتوا؟ ما طيبوش الموال انا صاي، انا فاتني كرا، انا شكون بيديني، انا شكون jamais اختي والو كاع والو. ما طيحيش روحك في ال moral وين بغيتي. واه قالتها لي انا ما كنتش على بالي. وهي ما عندهاش الجنسية، عقدوا لها، طلبوا لها طفل، طلبوا لها طفل يقعد 6 اشهر في اسبانيا. لا طلبوا لها طفل يقعد 6 اشهر قاعد 6 اشهر في اسبانيا. والطفل من قبل كان عنده الوراقي تاع في اسبانيا، كان قاعد في اسبانيا. فهمتي كيفاش ما عندهاش الجنسيه؟ ما فهمتكش عمري. صح ما عندهاش الجنسيه، نقولوا ما عندهاش الجنسيه. انا فرح اختي من طلعت بنتها صغيره، غادي غير نعطيك غير هذه المعلومه. ولدها كان بلا passeport وبنتها كانت بلا passeport. شا دخل لاسبانيا؟ كيفاش خدموا ولادها passeport وطلعوا معاها ولاو يطلعوا ويهودوا معاها؟ معليش فهميني هذا القانون تاعكم، فهميني. شكون اللي قال لك على الجنسيه؟ عندك اقامه تاع السكنه، عندك الاقامة تاع السكنه، عندك trabajo هذيك ولا مانيش عارفه، الشهادة تاع العمل بلي تخدمي، عندك السكنة كبيرة غادا تدخلي فيها راجل تتزوجي normal. عمري اختي، شو دخل الجنسيه؟ طلبوا لها السيد يكون قاعد 6 اشهر في اسبانيا، والسيد هذا من قبل كان قاعد في اسبانيا، فهمتي؟ صعب نسقسيك، ولادها كيفاش داروا ال passeport؟ ولادها كيفاش داروا ال passeport؟ كيفاش داروا ال passeport؟ كيف تما فين تقسيم؟ تما انا خالي انا عندي خالي ما عندوش الجنسيه، كيفاش تزوج مع مرته؟ كيفاش طلع معاها؟ كيفاش دار معاها passeport؟ لا passeport دار معاها livret famille تاعكم، علاه؟ كيفاش؟ فهميني. بنتها زايدة في اسبانيا، ولدها لا ماشي زايدة في اسبانيا، عندها بنتها وحده زايدة في اسبانيا. هيا خالي كيفاش عقد مع مرته في فرنسا؟ هي عندها السكنة وعندها الاقامة تاع السكنه، عندها السكنه وعندها الخدمه، هي تخدم. هي دارت كواعطها بهادو، هي دارت كواعطها بالخدمة والسكنه، دارت كواعطها هي. وبعد كينا لا بنتها صح، بنتها دارت parce que بنتها بنت فرنسا، بنتها بنت اسبانيا، بصح ولدها لا عمر اختي، ولدها هي دارت له، ولدها هي دارت له. كيفاش ما ديرش لراجلها؟ لا واحد في اسبانيا فيه 3 ans تلقيهم في اسبانيا، 3 ans تلقيهم. وعندك انا سمعت قال لك اذا عندك دراهم قادرة في فرنسا تدير بيهم، est-ce que كاينه منها ولا لا؟ شوية قال لك خويا تاع اسبانيا قادرة تروحي لفرنسا تدير بيهم، بصح بدراهم، قال لك دراهم كبار. كانت متزوجة مع جزائري ما يقلبناش contrat تاع trabajo. هايوا كيف طلعت فيزا وخرجتها؟ لا ربي يخليك عمرك. واعمل ام محمد الاولى اللي قلتيها مانيش باغي نتذكر شي صوالح، فهمتوا؟ الاولى اللي قلتيها هذيك هي. غادي نبدا هادو les bords شيلات على بالكم، هادو les bords غادي كاع يندلعوا. علاش يندلعوا؟ parce que علاش درت les bords من غادي نصنعه ونديره style. هذا هنايا نقي كاع هاد الدجاج وهاد les bords نقيتهم، لا بغا يديهم من الدار تاع عوضي يديهم الله يسهل عليه. من انا نبلعهم وصاي، فهمتوا الشيرات؟ راجل هذا الروح وعمرك parce que كانوا مسيباريين. لا لا ما نخليهمش، فهمتي عمري؟ راجل هذا الروح parce que كانوا مسيباريين عمري، كل واحد دار روحو. والمهم اللي تقولوا لي فرح اختك على ما تهضرش عليها وكاع الشيء خواتاتي هي. العوان. انا انسانه نحسن نعاون الناس. كانت في ماما، كنت عارفين ماما تاع séparation وعشره، فهمتوا؟ ما كانت تبغي حتى واحد يهضر عليها. كنت من نبغي نهضر عليها في ال live ولا كانت تقولي فاطمة ما تجبدينيش في اللايفات، فهمتوا؟ عليها ولا يقولوا لي ما تهضريش معاه. كنت من كنت نقول لكم واه صح واه نيشان نخليكم عليه. علاه؟ طفله كانت في moment تاع séparation ما تبغيش حتى واحد يهضر عليها في اللايفات. دروك ربي هنيها، دروك هي انايا هي اللي قالت لي فاطمة normal طلعي ستاريات les vidéos. هذاك هي الاولى قبل ما تتزوج قالت لي فاطمة طلعي التصاوير وطلعي، فهمتوا؟ انا انسانه نحسن نعاون الناس. الفوتوكوبي تاعي ولا لا؟ قولوا لي البنات est-ce que تشبه لي ولا لا؟ est-ce que تشبه لي ولا لا البنات؟ قولوا لي. رحتوا وشفتوا بزاف commentaw لي وقالوا لي فاطمة الفوتوكوبي تاعك est-ce que تشبه لي ولا لا؟ ديكم صراحة غادي تشوفوا في الفيديو اللي راني حاطه انا، راني حاطه فيديو تاعها تاع تيك توك، ثم غادي تجبدوا التيك توك تاعها. قعدتي في الكوزينة علاه؟ يا ولي غادي نخرج من الكوزينة نروح للصاله، ولا الصاله بالك الغدوه ان شاء الله، والله ماني عارفه. ولا اليوم نقي الكوزينة وغدوه نروح للصاله شتيه ياك؟ غادي ندير معاكم live في الصاله، نوض بكري، نوض بكري ندخل للصاله، اليوم نقي الكوزينة شتيه، فهمتوا؟ اليوم نقي الكوزينة. نيشان فيسبوكي هواله هواله، نحوسو على فيسبوكي. هيا روحوا شوفوا وقولوا لي لا تشبه لي ولا لا. درت تغميس بزاف الله يبارك، شفتوا؟ دوك يروحوا، دوك يروحوا، دوك يهربوا الناس ناسات، دوك يهربوا الناس ناسات، دوك ال live هو دوك يعاودوا يولوا يروحوا يتفرجوا يعاودوا يولوا. شبه لك بصح كيكوطه دوختي. انا نموت على الكيكوطه، نكذب عليك عمري، انا نموت على الكيكوطه، عشقي وحبي، oui عشقي وحبي الكيكوطه ملي تقعد تصفر. انا نموت على الكيكوطه. كنت راح تطلع معاه وتقعد في اسبانيا، وراجل لازم عندهم livret de famille عمري. كيفاش انتي واسماء الزوج كيفاش لاكتي؟ هاو متزوجين ولاد العم عمري، وراجل اسماء ولاد العم حطي، فهمتوا؟ فوتوكوبي بصح. وين شفت حطيت لكم فيسبوك تاعي، ها راني حطيته لكم، ها ولا راكم تشوفوا فيها تحت كي شلاتي فاطمة عمي نتوما ابراهيم. ال live هو فاطمة، مانيش نشوف، قلت لكم نسناسات، قلت لكم خليتوني وحدي، خليتوني وحدي. ما يكونش ami معاك، لا تشوفوا غا normal parce que داير en public. تخلوني وحدي هكا البنات. تبهديله والله ما كنت نستناها منكم، والله ما كنت نستناها منكم، ما كنتش نقارعكم تروحوا تخلوني. سمحتوا فيا نكاري العشرة. معليش يطلع نجيب وين راهي سارة؟ نسناسات والله الا نسناسات، قسما بالله الا نسناسات، والله الا نسناسات. ضحكتوني، يعطيكم غمه. شو تدخلوا للصاله ديروا surprise. صارتي كي ولات. هذيك صالتي كي ولات، هذيك صالتي، واي واي على صالتي، واي على صالتي، وما لقيتي انا، واي على صالتي اللي طيحت فيها صحتي. راحوا 101 غير جا ولا طجاوجه. راه داير حاله قرعاجات قرعاجات. في بالك بصح هي شابه شوية عليك وهي قليله. شكون داير لك الربوج؟ في البارح صبت النو قلت لها راني ناشره الحوايج برا، دخلهم من دخلهم فرشهم لي هكا. وعمري رفديها في راسك، رفديها في راسك. هذا الراجل اللي تتكلي عليه غسل زعما حوايج الملاحف وكاع وقلت لها دخلهم لي، قال لي وحطهم يا درا صاي جينا يا درا. شا شفتو؟ حنا النو صبت عنا. عندي الحوايج بزاف، شنو نديرو؟ ما عندي الحوايج، شنو نديرو؟ نقو الصاله ولا شنو نديرو؟ البنات عطوني رايكم، شنو نقو الصاله؟ زعما خاصني انا ندير لها غير السوبركا هكا، ندير لها السوبركا في الطاقيات، نمسح لها هكا ديك الكتان تاع la javel، نمسح غير هكا شي المسخه ولا الحيطان ولا لا، نسقم هذوك les زورا. قولوا لي les زار، شوفوا دوك les زار كيراه، انا داك les زار ما نطيقش نسقمهم، انا كسيره. هذيك ماشي سهيلة اختي، هذيك فرح. انا شي نشوف كيف هو طرجاو. Yapma oğlum. Yapma Barış. ربي حوايج مشيت على لايفات حاشاكم كيلوطات، فهمت راكم فاهمين، تريكوات ملابس داخلية وكاع، ماشي جاية نطبقهم قدامكم، راكم فاهمين راهم بزاف. ومشيت على live من السابع المستحيلات، تطبق هذاك تاع القش مشيت على live. هاي تبان لي نمسح الغبرة، هاي تبان لي هكا، نرفد ال tapis، نرفد كيف كراسة، ديروا لي تشوفوا القلب. 5 دقائق نكمل مع هذا، ماشي نقيها زعما، هذه غير süpürge هكا، ندير süpürge من تحت الطابله نزيدها. تقولوا لي قولوا لي خلونا من الفرح البنات. صح طق ما طق ما طق شي. قلت لكم خلوني من الفرح، بديتو تهضروا لي عليها. كونوا نقص شوية، واه كونوا نقص شوية نولي نشبه لهم. قشي تاع، شوفوا عليه راني نقول لكم قشي تاع صباح. les deux يبانو صغار، واه خدنا خرجوا شابين. دوك نحط لكم بعد كي نحط لكم تاع الفاتحة، ونحط لكم تاع العقيدة، نحط لكم، تبعوا الفيسبوك تبعوا، ونحط لكم نحط لكم اليوم ب la robe blanche. فهمتوا؟ شنو نوري لك عمري؟ شنو نزيد نشعل هاد الكيسة هاكا؟ هي blonde برك، واه هي blonde، هي بيضة عليا انا زرقاء. فهمتوا البنات؟ هي blonde عليا، واه في هذه ما كذبتوهاش. هيا صاي الشيت غادي نقلب فيسبوك اخواتاتي. صاي اي دروك وقعدوا معايا، صاي نبدلوا علينا الموضوع في الفرح. دروك وقعدوا معايا، دروك ال ménage، نوضوا تشكلوا على روحكم فرح، خطاف راجل نتوما قاعدين هنا تتبعوني فيها. نوضي قضي على روحك، نوضي نوضي على روحك الزبل. الليلة ليلة يا داك على راجلها تتمتع وقال راجلها بين فخالها وتقعدي تتبعيني بفرح. نوضي تشوفي هذه ديالك، نوضي نوضي، هي راهي فرحانة ليلة ليلتها، تعيش اللحظة تعيش الحياة، وانتي قاعدة تتبعيني دارك بخازه وقاعدة تتبعي ها طيروا عليا غادي كينايا. صايب بزاف كثرتو في بلادي، تبعوا معايا ال ménage، ماشي ménage ماشي ménage، تبعوا وسكتوا. فرح وين نشوفها؟ انتي اختي، لا بغيتي ربي اعطيني وين نتبعها، اعطيني وين نشوفها. ايه بزاف catastrophe. شابه هادي، علامة علامة هادي جديدة. انا غير نسمعو كل يوم نسمعو حاجة جديدة. عطوها لي وين نشوفها لا بغيتو ربي. تحزروا تعاودوا كاع. Catastrophe. Efendim oğlum. C'est bon اللي سمعت تهضر على بارت تبلوكا. حوش شتو وين هذا؟ كنت تضحكوا يا؟ ها والله وين الشيفا اختي ستوريات ما دخلوليش ما خرجوليش صاي. لا خواتاتي بزاف كي كنت نروحو نطفو عليها خير ما تعرفينيش. ديري القلب كيما فاطمة، نوضي القديق ديالك. الا راه عندك كاش مسيح الغبرة ولا نوضي مسحيه. نص الليالي تي اختي وين نشوفها، تي اختي قولي لي وين نصيبها، تي اختي الفيديو تاعها ما طلعليش. المولود تاع البارح غلبه كبيرة بالصيف. شحال المولود؟ انا وجهي وجه المولود. خسروها ولا اسبانيول ما يعرفوش، ما يعرفوش. فهمتي عمري؟ اسبانيول ما يعرفوش. شوفوا كي تمسح الزجاجة، شوفوا درس اليوم. هايوا وإلا غلطت في حاجة ولا درت حاجة غلطه قولوا لي. شوف انا اللي كان قاضبني الجب كان قاضبني على الزجاجات، هادو الزجاجات هما اللي كان قاضبني عليهم الجن. اي روح هنا. هاكا ضيافي راهم جايين يصيبوا صالتي مخنزه. اللهم امين يا ربي. ميرسي. نجو لهنايا. هنا الداخل راهي مستفه، ما عنديش بزاف ملي ستفتها عشان ما عندي حتى حاجة، فهمتوا؟ هنا الداخل ما كان حتى حاجة، زعما ما عنديش على هنا. واش بها هادي اختي؟ انت وقيله اول مرة تدخلي تفرجيني، خرجي من ال live تاعي، خرجي عمري اختي، خرجي. هادو صحاب اول مرة اللي يتفرجوني خواتاتي، غير خرجوا ما تتبعونيش عمري. انا الا تبعتك، الا تبعتيني تقعد تخلي راجلك بلا الزمان، تحرقي ماكلتك ويصرى فيك الويل، فهمتي؟ اما لا خرجي عمري اختي، خرجي روحوا تمسحوا الزجاجة. باغي نشم ديك ريحه la javel والكريزي. روحوا تشوفوا واش نديروا، طلعوا les horaires شوفوا من الخوت باين علينا بلي خدينا. اروح معاك. الله يجيب الخير يا خواتاتي. شاصرة oui، شاصرة عمري، قولوا لنا شاصرة في تلمسان البنات. بصح اي طوابل وين نرفدهم بصح؟ راني دايرة تغميس، شوفوا les taches، راكم تشوفوا les taches. دوك نجيب داك الاخر ونمسح. رجعوا تشوفوا نمسحوا الطوابل. بصح الطوابل هادو وين نحطهم؟ هذا هو ال problème، وين نحطهم طوابل الشيرات؟ قولوا لي. هيا برش. Oui. شيرات تعرفوا وين ندير؟ ندير هنا تحت. بلاما صاي بلاما البنات نديرهم هنا تحت. ها طلق خوك. بارش بارش شيرات. هادو الطوابل ننصحكم بيهم، هادو الطوابل ننصحكم بيهم، راهم كاينين عندكم في البيت، جابوهم عندكم، جابهم عندكم الاخر حاج عمار، جابهم عندكم غير ب 900. ننصحكم بيهم، علامة شيرات، حاجة شيك والله. ما تكوني خواتاتي حاجة واو، حاجة شيك مثالي. ننصح اي وحده بهم. ما خديش يقين شباب، عباكم اللي نضريت والله لا نضريت خواتاتي. بارش ياطمه شيرت اللي جات باش نشوف حطيتها. هاد اللانجات ننصحكم بها البنات، هاد اللانجات راهي كاينه عندكم في البلاد، مليحة بزاف. شوفوا les taches اللي راهم كاينين، شوفوا les taches اللي راهم كاينين، شوفوا كي تمسحهم، تمسح علامة. عادك ترى كيمسحوا من برا، انا اهات ما يخلينيش نمسح بالبر، ما يبغيش يقول لي لا، يقول لي طيحي ولا تعشيه. وكان انا نخاف، انا انسانه نخاف من انا انسانه شيات خواتاتي نخاف من البلايص العاليين، فهمتوا؟ كل واحد كيفاش، كاين اللي ما تخافش، كاين اللي normal. لا انا انسانه نخاف، لو كان نحل التاق او الرقب نخاف من هادو البلايص، عندي فوبيا منهم هادو البلايص العاليين، فهمتوا؟ و déjà انا شوفوا شنو دايرة ال sécurité على جال الدراري، راكم تشوفوا هاد ال sécurité مليحة لكم البنات. الا عندكم دراري، الا عندك دراري وعندك بالكوات اختي ننصحك بهاد ال sécurité. شوفي تشوفي عمري، شوفي هاد ال sécurité ننصحك بها حبيبه، الا عندك دراري ننصحك بهاد ال sécurité مليحة بزاف، فهمتوا؟ ارجعوا راه كنشوف لكم اللي ما قديتش. صاي ما تكومونتوش تحت، البارح صرات عندنا كارثة، please البنات ما بغيتو ربي. الحاجة الاخيرة واش راح نديرو؟ بارش مانيش نضحك، انا قلت لك مانيش نضحك. ياكما اولم ابراهيم، ياكما وي شدت العمري ابراهيم. نديكش غادي نمسحو canapé واحد الشيرات، نمسح canapé واحد وندير فيه المخايط، نمسح canapé واحد وندير فيه. واي كومونتو يعاود، انا ما نبغيش هكا الشيرات، نبغيكم تدو معايا وتجيبوا في الهضرة، والله العظيم خواتاتي ما تزعفوش مني، نبغيكم وكاع. بصح شوية ولا غير تشوفوا وحده كومونتات ما تبقاوش رايحين معاها في ال commentaire تاعها، فهمتوا؟ نبغيكم تجيبوا معايا وتدوا معايا وتجيبوا باش ما نحسش روحي راني وحدي، فهمتوا خواتاتي؟ باش ما نحسش روحي راني وحدي نبغيكم تدوا معايا وتجيبوا في الهضرة. شوفي كيكوطه راني طفيت عليها الكيكوطه. مازال les taches تاع برا عمري، les taches برا، les taches برا، كون نجي نوري لك les taches برا عمري، les taches برا ما عندناش كي ندير لهم، كي فاهمه؟ les taches هذوك اللي راهم قاعدين برا، كون قدمك لهنا تشوفي les taches، les taches كاع هادو برا جايين برا، ما عنديش كيفاش ندير، فهمتي؟ انا نخاف. كيف فاطمة طفيت عليها، بغيت نعاود تاوعي دوك نوريهم لكم. شكون راه جاي عندك؟ ما راه جاي ما عندي عند حتى واحد. بارش. نروحو نشوفو داك الحشا. نهضر معاكم ريقي نشف، راني نهضر معاكم ريقي نشف، ريقي نشف. انا في فوطه ونخاف منها. ما يقلوش، ما يخلوش، يعجبوني. نسكن l'étage فوقاني كاع sixième. فاطمة عليها ما دارتش فيزا لماما، كتروح تهضر فيزا على اسبانيا وفرنسا، راهم يمدوا الفيزا ونديروا فيزا لماما، تروح ديرها تسويله اختي مسكينه اللي راهي عاشقه في فرنسا. ميلا سير اختي راهي كاربه على فرنسا. والله نزيد نشعل عليه. صافي كلشي ندير، نقلع لابراهيم، ابراهيم ولدي راه جيعان، نقلع له، نقلع له ماكلته تبرد ونخليه يعقد، ونزيد نقلع لابراهيم ثاني ونخليه يعقد. فهمتوا؟ خاطش علاه راهم جيعانين. شوفوا راهم طايبين علامة شواله، خاصهم غير يعقدوا. هذا الابراهيم ولدي خاصة يعقد، نشعل له باش يعقد غاية. انا في غدي ناكل معليش، نزيدو نقلعو الالياس، نقلع الالياس باش نمرسها له. خليه لا تعقد. حتى انا كنت خايفة الا عندي goitre ولا لا، ما شفتوش la voix تاعي كانت بحه، ومن بعد كي نروح درت التعيارات عطاوني الدواء، شربت داك الدواء la voix تاعي عاودت رجعت كيما كانت. قالت لي مدام ما عندكش ال goitre، ما صابتش عندي ال goitre. قالت لي مدام ما فيكش ال goitre، عاودت رجعت la voix تاعي كيما كانت بالدواء. فهمتوا؟ لا جات هيالي. يعجبني الصغار كيهضروا بالعياط، نيشان حنا نهضروا كيما هكا. حنا هكا اختي، لا غالب من عندهم. تحسبينا رانا مدابزين، وحنايا ما رانا مدابزين ما والو. كون تشوفينا تقولي هادو راهم مدابزين، وحنا والله ما رانا مدابزين، حنا رانا غير نهضروا برك، رانا غير نهضروا. الحين الكتبة تاع الفلتر صح. كي كنتو بزاف كتحلموا الدنيا يا عمري، ربي يخليك. اي سميرة وسكينة وفوزيه مش فاهمه تتكلم. لا عمرك ابراهيم yapma oğlum. Kaç kere yapma dedim İbrahim. راني نقي ومهما تحسبي فهمتكش عمري. السلام عليكم. عليكم السلام اخي، ولكن اسمح لي اخي نبلوكيك parce que هذا live تاع شيرات، حنا ماناش دايرين live تاع رجاله خويا، راهم كاينين بزاف بنات يتفرجوهم رجاله. حنا خويا هذا live تاع نساء، اي راجل يقول لي السلام عليكم يتبلوكا، نقطة الى السطر. بصح كوات تشوفيهم بالتعيارات يقدروا يكونوا لاباس ويخدموا لهم. درت التعيارات اختي قال لي ما فيكش ال goitre. حاجة واحدة اخرى والله ما على بالي بها خواتاتي، نكذب عليكم حباباتي نقول لكم هكا وهكا وهكا، حاجة واحدة اخرى ما نعرفهاش. والله يا خواتاتي ما نقولش plaqué or مبلوك خويا ما خصنيش والله العظيم خواتاتي نكذب عليكم. parce que علاش live تاع شيرات. والله لا تكرهي، انا راني معاك في هادي. شوفي هادي تاع تكرهي، تاع تكرهي راني معاك فيها عمري. انا علاش راني نقي دروك؟ علاش جبت طبق تاع الحوايج غدوه ان شاء الله؟ parce que علاش الحوايج وليت نخليهم، نقول صاي اليوم نقيت الكوزينة والله ما نزيد ندير حيه غدوه ان شاء الله نوض direct الطبق، نصيب روحي دخلت للكوزينه، نصيب روحي دخلت للديار. اما لا بزاف، لا ديري الراديو، ديري التعيارات. اما لا خواتاتي هذه هي. شيرات ننصحكم بهذه الماشينه. نعجز لا غدوه ان شاء الله ندير له نهاره. غدوه ان شاء الله نوض الصباح نقي غير شومبرتي، دروك غادي ندير السوبر كاع الطابيات في الديار غادي كاينه وكاع، ما نكذبش عليكم. هذا امك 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 امونه امك، هذا ماشي حجاب، امك طيري منها. انا ثاني عندي طبخ صحة، يعطيك الصحة وربي بعد عليك العين تكيسي على صحتك غير بشوية كي تكملي. ربي يخليك عمري، ربي يخليكم الشيرات، ربي يفرحكم. ما كان راضية فيها والو الشيرات، كنت نزعق معاكم. شيرات انا يا انسانه اللي في فمي على لساني، زعما غير باش ندخلها لكم هكا في لسانكم. انا انسانه اللي في فمي على لساني. انا لو كان عندي ضياف نقول لكم بلي عندي ضياف، ما عنديش ديك الحاسة تاع نشد الهضرة، ما نقدش. اكثرية الناس دايرتهم خواتاتي ودايرتهم عائلتي ودايرتهم دارنا ودايرتهم، ما نقدش ندس عليهم والو. هادو طريقه الشيرات. طفيت على كيكوطه، فهمتوا البنات؟ دايرتكم عائلتي ودايرتكم خواتاتي ودايرتكم صحاباتي، ما نقدش ندس عليكم، فهمتوا؟ ما نقدش من سابع المستحيلات. اما لا انا normal اللي كاين نحكي، فهمتوا خواتاتي؟ غير يسلموا الخمار باش يبان الحجاب. ها صح. قولي لي ما كانش على بالي عمري. قلتي لي راكي باغية slim. افندم والله ابراهيم حز غير تبان في الكاميرا ولدي، راك sensible، راك sensible. Oui كاميرا راهي هنا، انا هو اللي بيزيستو ابراهيم. واه واه يا ابراهيم، ابراهيم راك sensible. ابراهيم لا ولدي ما تروحش على الكاميرا ولدي خويا، ما تروحش للكاميرا. تقول قلت له روح للكاميرا. ها تمام قلت اجسن وليتو يا عمري اختي l'Europe كاع كيما هكا، الجوايه الاسيويين الاوروبيين وكاع كيما هكا عمري اختي، تراكا الكور السبانيول كاع. غير حنا في الجزائر اللي مازال ما وليناش نستعملو، بيوري زنزانتو. غير حنا اللي ما وليناش غير حنا الجزائريين اللي ما نستعملوهاش، غير حنا الجزائريين. نهار اللي قلت لماما نجيبها لك قالت لك والو والو، جات عندي ماما قلت لها نطلع حالك قالت لك والو والو. هذا خطر قلت لها نرسلها لك مع حالة اختي ما راهي جاية قالت لك والو والو. اختي غير حنا، غير حنا قالت لك كاع وليتو ب respirateur. انا من جيت عند راجلي صتها عنده، صت عنده وحده ثقيلة جبتها هذه خفيفة شريتها ما كاين اخرى. شنو دخل وليتو كيما ناو شكون مرا كيفي كيف هو اللي عندي عندها. فاش فايتتني؟ فاش خبريني تشوفي فايتاتك انت. بالك فايتاتك انت. كاع وليتو كيما come here. شكون اللي come here؟ نتوما سامعين بها وهذيك وقيله في بلاصة اللي تكون فيها مكاش كاع اللي يسمع بها. اللي شمخ القصبر وما يعرفهاش. كاين تقولي انايا وليتو كيما وليتو كاع كيما ناوي بال respirateur. تبقى ودا عمري اختي تحية المصلحة والله العظيم معاونتني، ما نكذبش عليكم. انا هادي خواتاتي معاونتني. انا ما نسيقش كل يوم، ما عنديش الغبرة، تواقيه كاع مبلعين، ما نحلهمش. نحل l'appart تاع الدار تاعي تاع الستهوى ودار تاع الصغيرة هنا الصاله وكاع العام مبلعه، فهمتوا؟ اما لا خواتاتي معاونتني علامة. تمشى روحها تدور كي تخليها تمشى روحها. ان شاء الله نشريها هذه. تهضري معاها تقولي لها روحي تحت ال potager تروح لك، روحي تحت الماريو تروح لك، وين ما بغيتيها تروح لك تروح لك. بصح غالية، قال لك فايت 40 مليون، فايت 40 مليون. بصح نشريها. ما كنتش في الدار لا انا لا احد. صافي كنت باغي نقضي هذاك النهار، كنت باغي نقيها الشيرات، ما كنتش عاقلين. صافي داك النهار كنت باغي نقيها وما قعدش شي، وعندي تطباق القش غدوه ان شاء الله. سمعتي عمري اسمع obligé عليا الشيرات تبقى لي السياق. نروح نعشي الدراري يا الشيرات. ابراهيم هادي قال اولم، هادي قال روح ولدي تتعشى، روح نروح نعشي الدراري. ابراهيم اروح ولدي. الياس هيا روح ابراهيم. هادي اوتشور حط الياس. نقي علامة، نقي علامة. بارش الياس، الياس gel oğlum gel. والله المملكة شفتوه فهمتكش عمري، على بالي غيرتيني. هاي ابراهيم يا ماكي صونر، هات اي هاك اي راني. اوه çok güzel. اوه جبت اللبن الشيرات. الياس ما نباتش وحدي، لا راجلي دوك يجي. هاي ابراهيم ياكل هاك، هاي هاك هاي باك ابراهيم باك. ابراهيم راه جيعان. ابراهيم جيعان. بارش قاعد. برافو. اوبلا. شوفوا قلت لكم انا فيها طبيعة، شكون اللي كيما انا يا الشيرات. انا ما نقدش نتعشى ولادي ماشي متعشين، فيا طبيعة، هذه طبيعة راحت فيا، الله غالب راحت فيا. شيرات هذيك الكتانه قلت لكم ما تهضروش على هذيك الكتانه parce que تتوسوس تقول الكتانه على معلقتها ولا وسخها ولا كتاتي. هذيك الكتانه معلقتها باش نتفكرها، و c'est bon تفكرتها وخصنا نشوف صوالح. الباب راه مهرس. وراك رايح نيلا ينطفيها لك نقود نتايا تغيق الشيره ترى واحد طفي له تيلي قاعد يسحب يسحب يسحب، باغي يروح يتفرج بلا ما يروح ياكل والو. هاي هيك عارفني بلي غادي نطفيها نيلويا، قلت لها نيلويا طفيها هادي. قال bye نيلويا، نيلويا bye. حرام يا حرام تلعب بيا انايا تعقل انت فخ صغير نعقل لك وين تازت تترشق بيا. يتسحب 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 وباغي ينوض، باغي ينوض. ندير هاي وانا نبغي نتعشى وحدي، نتعشى وحدي الشيرات خواتاتي، حتى في غردي ونسيق في غردي نعشيهم نشبعهم. هيا ونكمل انا نتعشى. هيا ابراهيم هادي قال هادي قلت شفتو كي راهي هادي انا. هاي وانا نبغي نشبعهم انا تاني هكا باش ما نبقاش نديرونجيا، فهمتوا خواتي؟ هادي تشاه تم هاك تمام oğlum هادي. Yes okay. بلوني ضجوني والله الا ضجوني شيات خواتاتي. تغميس normal، انا مازال ما حطيتش روحي، من نحط روحي نوريكم. تغميس normal بالبصل، درت بصل دوالد. شوفوا درت الدجاج، درت الدجاج ودرت البصل دواري دواري. حنا ما نفشها. ايه درت بصل دواري دواري، درت الطوماطيس الثوم، لا ماشي الطوماطيس تاع حبه ما درتش، درت البصل والثوم والبطاطا والدجاج، ودرت شوية كركب، شوية حروب، شوية قرفه وصاي. هذا ما شوية طوماطيس، شوية فلفله حمراء وصاي. فهمتوا؟ هذاك ما كثرتش. ومين مانيش نشرب الكوكا بزاف، راني نشرب ال واش راه واش تبي نقول، راني نشرب اللبن، نشرب الايران، ايران ابراهيم ايران، اني ايران، اني ايران، اللبن اسمه الايران. والله الا ينطقوا الشيرات خواتاتي. شوفي من تجي لتركيا اول حاجة اللي غلاك تسييها تشربيها وتتفكريني اللي هو اللبن. اللبن تاعهم تقولي لي فاطمة انا نهود معايا كارطوشه تاع اللبن، تهوديها معاك قسما بالله يا خواتاتي تهودي معاك كارطوشه تاع اللبن، تقولي بلي ما نهود معايا والو، نهود معايا غير اللبن. سيو الايران تاعهم. انا اللبن تاني نفخ المصران كاين عم اختي نبغيه نموت عليه، انا نبغي نوكله نشربه لولادي في الليل، يقول لك يرقد. هذه يرقد اللبن. ما كاش من الضرب. انا ما دقش على اللبن تاع السعودية، بصح تاع تراكا، تاع تراكا كارثة، حامض او بزاف، كيفاش ما يعجبكش. اللبن تاعهم واو، اللبن تاعهم شباب. ما ردحش انا عمري، انا ولدي كاع ما ردحتوش مسكين. فاطمة انا شربت العايره تاعهم هنا في فرنسا، تقييم مصراني، بالك ماشي تاع الترك كي داير هذا اللي نقول لكم عليه، هذا تاع بيم. كانوا وين يغلبوني نقعد نبكي ولد على هذا، انا تيري والله لا قطعت نبكي، والله لا خطات نبكي اخواتاتي، نكذب عليكم خطات يغلبوني انايا هكا مرا ويغلبوني. اي الشيلات بصح راني نقول لكم راني عيانه، راني عيانه واحد العيان. شحال الساعة؟ غادي نروح نسيق الصاله وندير السوبركه، غادي نطيح الشجرة. بغيت ندوش والله ما ندوش حتى غدوه ان شاء الله الصباح، غادي نطيح الشجرة الشيلات، ولا ندوش نقلع العيا اللي راه فيا. بصح علاش راكي تنقي اختي؟ انا صالتي من وين راني نقول نقيها، فهمتي عمري؟ ايا وقلت لك من وين راني نقول نقيها، وزيد شواله زيد عندي تطباق تاع الحوايج اللي جاي اليوم في الليل نقي كلشي. تربيه صعيبة شيات. شوفوا الياس يبغي الايران يموت عليه. دخليش دوشي بالمحامي الزين تا هو ندخل ندوش. شحال عندك من ال chambre فاطمة؟ عندي 1 2 3 4، عندي 4 بيوت وكوزينه. ابراهيم اتش اتش شكون كان يدير البرش هاير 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 اتش اتش اتش. هادي ابراهيم نعدي جدك وجد الراسه تاع بيبيك هاك. شكون مكاين ندير راني ندير في الرشته فاطمة عالم. انا jamais كليت الرشته، تامنوني jamais في حياتي كليت الرشته، قسما بالله لا jamais كليتها. هيا ثانية هيا هوبلا قال لي خولي انتي دارك سيتي. ربي يخليك عمري. انا داري ما كانتش كي من هكا، نمشي عليكم خواتاتي، داري كانت زربه زريبه. وعليه يقول لك الخير مرا والشر مرا، المراة هي اللي تسقم دارها والمراة هي جيت لهنايا عاودت كلشي، صوالح شريتهم عاودتهم غير بشوية بشوية، ماشي كلشي يجيب الخف. داري والله كانت زريبه، نكذب عليكم خواتاتي. كوفيرطات التالين وما كانوش عندي، كانوا عندي غير كوفيرطات قدم، وغير بشوية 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 وليت نشري في الصوالح، غير بشوية بشوية وليت نقنع في راجلي، فهمتوا؟ ولينا نروح هكا يعرضونا يشوف بعينو ديال كي داير وكاع، حتى هو يغير. انا نبغي الراجل اللي غير في الدار، اللي غير داك شنو، فهمتوني كيفاش يغير؟ زعما يروح للدار ويشوف دار شابه ومقيه وكلشي فوتايات كي دايرين وكاع ويغير. انا نموت على الراجل الغير، ماشي غير تغيري ليا انا، تغير ليا انا، نبغي الراجل اللي يغير هكا يروح للدار. انا اهات كي من هكا. وين يروح للديار هكا ويشوف صوالح شابين وكاع نقول له، يقول لي صحة ما يقوليش لا، فهمتوا؟ ياك ما تشبعيش بصح معلقتها والله لا مازال معلقه. قلت لكم خاصنا نشوف البيانسه تاع فهمتوا؟ انا نبغي الراجل اللي غير وقت تديه لدار ولا ويشوف دار شابه وكاع يغير ويدير القلب هو تاني، ونبغي ثاني المراة اللي تغير، فهمتوا؟ دير قلبها في دارها. نبغي كاين اللي تصيبها اشياء بسيطة عندها، نبغي البساطة، انا نموت على البساطة. قلت لكم انا خاطيني كيفاش نقولوا، كيفاش نقولوا هذا وقيل الرقده، هذا وقيل الرقده الياس، وقيل الرقده دوك نشربه sirop تاع la grippe، ندير له قرعه حليب والرقده، نروح انا نسيق نكمل منها السوبر كي، ايوا صاي نتعشى شي صبرت ندير شي live عليكم. شوفي اللي قعدت معاكم في ال live ما غاديش ندير والو. ابراهيم ولدي راه مقيل، ابراهيم ولدي فاني ما راهش مقيل. اقعد وراك جاي. يا عمري يا عمري يا عمي خالص، ربي يلزقكم كاع السيلات. واحد خالص كيما ولدي هكا مطور ويعاون، ولا كي رايحة، ولا كي رايحة قادرة الصلاة، ولا كي رايحة. لا نشرب له ال sirop تاع la grippe عمري، لا ما نشربش ال sirop تاع رقاد نخاف ريان صغير. ابراهيم هكا خطره في بوزمان ولا نشربه، بصح هذا صغير كنت نخاف. sirop تاع la grippe لوغريان صغير ما يقفلش العام، حرزوا تعطوا لولادكم ال sirop تاع الرقاد والدراري ما قفلوش العام، حرزوا الشيات هكا 3 سنين ولا بالك تعطيه قد مغرفه صغيرة تاع سكر ولا، بصح هكا كبير لا شيري تخافي يشرق لك، تخافي زعما نقولوا لا هذا غريان ما يرقدلكش ما يرقدلكش، ديري لها غير شوية في القرعة تاع الحليب، ديري لها غير قطرة في القرعة تاع الحليب، حرزوا تخلطوا غلطه وتعطوا الغريان يشرب ال sirop هكا في هذا، ما نديروش دير غلطه. البنات انا نخليكم خواتاتي، نروح هذا نبدل له، ندير له قرعه تاع حليب. نبدل له les couches، نبدل له قشه، ندير له قرعه تاع حليب. من النيسي بيتنا ني بارص. نروح انا تاني نتعشى خواتاتي. زينة حوايج رانيش البنات، انا خليكم خواتاتي والله نكوبي ال live. شحال راني من الساعة الشيرات؟ شنو نشوف هنا شحال راني؟ راني في ساعة و23 دقيقة. هاكا يا بنتي كي دعوتها والله انا ما قلعتهاش، والله ما قلعتها مريم. اي صاي نخرجت اليوم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبعد عليك العين ما شاء الله ولدي ما شاء الله. هاي صاي ابراهيم روح تتعشى. احمد روح مني فاسمه مانيش كاع نروح في نيفه، فهمتوا البنات؟ احمد روح. باي مع ال nettoyage بصحتك عمري. البنات نخليكم خواتاتي، تهلاو في روحكم، نتلاقاو في ساعة الخير. نروح نرقد الغريان، نروح نتعشى، كملت السياق ونصوركم الصاله. صاي البنات تبريكي كنتي عروسه. نعاود ننقص البنت في ال live زلاط بان. هيا البنات تهلاو في روحكم خواتاتي.